بس الشيخ يحكي بكره. الشيخ تفضل شيخ. طبعا اول شيء باسم عمامنا البيضان نرحب باخواننا الكرام الاعزاء المدراء. وانا يعني حقيقة ابو اكرم خابرني عمي وقريبنا وعزيزنا وهو بعد ركن من اركان البيضان والمعرف لا يعرف. قال شيخنا اريدك تجي، قلت له انا اذا اجي راح اخرب الفصل، قلت له راح اسوي له مدرج. زين الحكي بيناتنا هذا انه يباوع علي شيخنا زين لا بيها مجال خل شوي اضحك عمامي، لا اقدر اشرد ها ولا ويباوع علي. هذا زي ما تعرفه هذا الدعم اللوجستي مال الحشي، هو هناك يغذينا بكل الامور اللوجستية. هاي وحده. الشيء الثاني عمام البيضان سالونا مرة السؤال قالوا انت منين اكو امور ما تخاف من عندها؟ كل انسان عنده امور يخاف فيها وامور ما يخاف فيها. قلت انا من ثلاث اشياء ما اخاف. لا من المنصة من اصعد، ولا من الموت، ولا من اقعد يم عمامه اخاف. حقيقة يعني. ولا مني هو الخوارج شيخنا العزيز انا اليوم خلصوا لي عمام البيضان وهم ان شاء الله مدرسه للكلام وهم بعد عمالقة الكلام فرسان الديوان. احنا اليوم المدراء جايين شيخنا وياك قادم وعمامنا كلهم موجودين. احنا وياك. الله يخليك. وسبحان طبعا هاي لا تقولون هاي مو عبودية، هاي حوزويه، هاي مال حشد. الجماعة جايين هم من يقول لك انا بخدمتك ها هو ما جاي الغريب. والله سهل ولا يعني خلي يسامحونا ابو دراج موقفهم والتجاوز هم ما قابلين به مثل ما احنا ما قابلين به، وكانوا هم قاعدين ومسولفين انهم شيلتهم، هم الناس جايين شيخنا العزيز. بعد يمك شيخ. وانت بعد ابن الحشد. لك يرضيك ان شاء الله. واليوم احنا غير المعادل. خلي القضية بس. هذا حق لك تطيح الحشد وغيره ما يظل. هذا المطلوب انه بس. انت بعد شنو؟ شوف الوادم ولا تقص. الله يسلمك ابو علي. يصير ويا الشيخ ياسين بالحشد؟ ايه. هذا صورة. الو انا بخدمتك بس احنا اي والله الشجرة هم لكن احنا على كلام ابو حسن نشكره دخلنا خدمة عشان برجل خوش احنا اخذنا هذا الحكي كله نحكي 200 ونطيح وما ادري شنو، احنا نكتفي بالحكاية الا هو المدراء عاقبوا صاحبهم وعاقبوا ذمتهم وشيدوا وهذا اللي نكتفي فيه. القبلت عين القبلت ما قبلت لا هذا انا حكي هذا ابو حسن ما يصير. لا يصير ان شاء الله عندك يصير. لا انت تشدد. لا يصير ما تشدد. يعني انت من اطلب مطلب وتقول لي شيله اثبته كله ولو زعلوا خوالي. لا ليش؟ لا خلنا حاكيك، انت رجل خير منقول بس من تفرضون عليه شيء ما يصير. ما ينفع. لا انا افرض، انت ما تفرض، انا افرض. لا انا اشوف فيه وانا رافع معه. لا ابو حسن هاي مو لك ابو حسن، انت خير. تفضل شيخ. اذا كانت عندي نيه.